كامل حق شويلة. هذه البطانيات، هذه البطانيات والفرش حق أصحاب المحلات، وهذا الماء إلى داخل المحلات. هذه البطانيات والفرش في بعض الأصدقاء يقوم بأخذ منهن وهن شد، وهذا إطلاق النار يحذروا الناس من الابتعاد، لأنه الماء أصبح على متر ونص تقريبا. الله يخرج البلاد والعباد من هذا، الله يستر، اللهم اجعلها مطر خير وبركة، اللهم صيبا نافعا. هذه جولة الشميرة، ما ولا تحصل فيها أدنى. المفارق